يعتدل من سجوده فيطلب حاجات الدنيا والآخرة ممن بيده ملكوت كل شيء. رب اغفر لي، ارحمني، اهدني، عافني، ارزقني، اجبرني، ارفعني. وفي جلسة التحيات يختم المصلي بمثل ما ابتدأ صلاته من تعظيم لربه جل وعلا، يسلم على نبيه صلى الله عليه وسلم، ويسلم على نفسه وعلى عباد الله الصالحين، يعلن شهادة التوحيد، ويخصص لحبيبه صلى الله عليه وسلم ختام المسك من صلاته، يستعيذ بربه من شر فتن الدنيا والآخرة، ثم ينصرف من صلاته داعيا بالسلام والأمان لمن حوله راجيا القبول. هذا هو حال المصلي المعظم لهذه الشعيرة، المقيم لأركانها وواجباتها، الذي يركع فيخشع، ويسجد فيرتفع، ويسبح ويحمد، ويدعو فيستجاب له، وينصرف فيكتب له من صلاته بقدر ما حضرت فيه نيته وإدراكه، والله ذو الفضل العظيم.